Ich finde, wir schauen viel zu wenig auf den Sudan und wir müssen uns viel mehr damit beschäftigen, wie es den Menschen dort geht. Und wir müssen uns viel mehr damit beschäftigen, wie wir die Menschen, die Demokratisierungsprozesse in dem Land unterstützen können. Deswegen habe ich heute diese erste Veranstaltung im Parlament gemacht und es wird sicher nicht die letzte sein. Die Rolle des österreichischen Parlaments ist, dass wir hier den Raum öffnen für die Community, dass wir zuhören lernen, dass wir nicht selbst entscheiden, was das Beste für das Land ist, sondern dass wir Experten und Expertinnen aus dem Sudan hierher holen, sie anhören und dann versuchen, gemeinsam Lösungen zu finden. Also wir sind sehr besorgt, dass der Friedensprozess oder der Übergangsprozess seit dem Putsch am 25. Oktober stockt, es keinerlei Bewegungen gibt in Hinsicht Verhandlungen, die dazu führen würden, dass der Übergangsprozess wieder in Gang gesetzt wird. الوضع طبعا في السودان وضع سيء جدا بالذات بعد الانقلاب لانه كان في حلم كبير انه نحن يعني حتكون في ديمقراطيه حيكون في اعاده بناء للسودان وبعدها حصل الانقلاب وطبعا بمعاونات دول اقليميه ودول عالميه وللاسف بندفع في الثمن يعني من اجيالنا عيال اولادنا وبناتنا يعني كم شهيد كل يوم بيكون في الشارع لمجرد انه خرج على الشارع عشان يطالب بالشعارات الاولى للثوره حريه سلام وعداله. المراه السودانيه زي ما مر عليكم احتمال في الايام السابقه ايام الثوره وغيره انه بدات التسميه بكنداكا، يعني النساء حاليا في السودان يصنعون التغيير زي ما بقولوا. وبنتمنى انه نساء اكثر يعني يتدخلوا في التغيير في البلد ويكون لنا بصمه تذكرها التاريخ. Außenministerium سوى ابروف للحاجه دي، احنا نطلع مع بعض strategic newspaper احتمال عشان يعرفوا يقدروا يساعدوا السودانيين كيف بيعطوا طريقه قروش يعني فلوس ولا ما فلوس. ان شاء الله انا الحاجه الوحيده اللي انا عاوز اسويها connecting يعني الناس اللي بيكونوا في السودان هناك العارفين الوضع العارفين الحالة هم الناس اللي يعني المفروض يدوا الانبوت هم الناس المفروض يعني يمسكوا الحاجة دي ونحن يعني نشتغل معهم مع بعض الناس الآن في سدة السلطة الآن هم نفسهم رجال النظام السابق رجال البشير ويتحالفوا معهم بعض الحركات المتمردة كانت في دارفور اللي يعني خدعتنا لسنين طويلة إنها هي جاية عشان العدالة عشان الديمقراطية عشان حقوق الإنسان عشان السلام عشان الحرية ولكن للأسف أول ما وصلت الخرطوم واستلمت السلطة اتحالفت مباشرة مع العساكر مع الأعداء الأمس وكلهم مع بعض مجتمعين واجهوا المجتمع المدني الأعزل المجتمع المدني البناطل لأجل التحول الديمقراطي لأجل الحرية لأجل السلام لأجل دولة المواطنة وفي نهاية المطاف يعني هذا النضال حيستمر إن شاء الله حتى تنتصر هذه الثورة بإذن الله. السفارة تمت دعوتها يعني نحن لما بدينا نتكلم مع البرلمان تمت دعوة السفارة لكن لأنها سفارة بتمثل الانقلاب وحقيقة ما عندها شيء تقوله يعني ما عندها موقف تتبناه في هكذا لقاءات فبالتالي هي الأفضل إلي أنها اعتذرت اعتذرت وتغيبت عن الحضور لانه ما ممكن انت بتكون بتمثل حكومه انقلابيه دكتاتوريه وتجي في برلمان منتخب عشان تتحدث بالنيابه عن هذه الحكومه حيكون ما في لوجيك هنا في هذا الموقف فبالتالي كان الموقف الحفظ للكرامه بتاعت السفاره انهم اعتذروا عن الحضور.